أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، هذا الفيديو هذا إن شاء الله غادي نكملوا لي ماجوراسيون اللي عندنا. كنا هضرنا على الفيديو السابق على لا تي في لا تاكس سور لا فالور اجوتي. اليوم غادي نهضروا على لو ترونسبور. عندنا 6 ديال الحالات، باش غادي نديروا الحالات كاملين باش حتى واحد ما يتخربق، وان شاء الله غادي تفهموا لو ترونسبور كيفاش كيكون. الحاله رقم 1 عندنا هاد لو ترونسبور هذا دار بلي بروبر مويان دو فورنيسور، يعني الكاميون ديال فورنيسور باع واحد المارشانديز للكليون، او اتفقوا على انه هاد لو ترونسبور هذا غادي يكون ريست ا سا شارج، يعني على شارج دو فورنيسور. لو كليون لو فورنيسور كيتفقوا على ترونسبور، يعني اتفقوا على انه غادي يكون على شارج دو فورنيسور، والفورنيسور داروا بلي بروبر مويان ديالو، يعني بالكاميون ديالو. يعني في هذه الحاله هذه لو كليون ما عنده حتى شي علاقه مع لو فورنيسور. يعني ما غتكونش هاد الحاله هذه الا طلعت لنا في ليكزيرسيس، يعني هاد الحاله هذه ما غتكونش في لا فاكتور، يعني هاد العلامه هذه بمعنى ما غتكونش في لا فاكتور. بالنسبه لو جورنال شي لو فورنيسور ترونسبور غادي نديروه عادي، يعني غادي نديرو الكونط ديال ترونسبور سي اون شارج تي فيا اللي عليه وداكشي باش نخلصوه. يعني في هاد الحاله هادي لو كليون ما عنده حتى شي علاقه مع ترونسبور، يعني aucune écriture. غادي نكتبو في لا كولون aucune écriture. في الحاله الثانيه عندنا ان لو فورنيسور باع واحد لا مارشانديز لو كليون، واتفقوا على انه الترونسبور هذا غادي يكون على شارج دو كليون، ودار بلي كاميون لا لي بروبر مويان ديال الكليون. بمعنى انا فورنيسور بعت لواحد الكليون، اتفقنا على ان الترونسبور غادي يتحملو هو وداروا بالكاميون ديالو، يعني جاب الكاميون ديالو ودى السلعه ديالو من عندي، يعني انا ما عندي حتى شي داخل في لو ترونسبور. لهذا ان شي لو فورنيسور غادي يكون aucune écriture. شي لو كليون غادي يدير ليطابليسمون ديال لو ترونسبور ديالو بالحاله العاديه، يعني ترونسبور في الدي بي تي فيا ريكوبيرابل سور لي شارج، او داكشي باش خلصو. او هاد العلامه هادي هاد الحاله هادي الا حطيتنا في ليكزيرسيس ما غاديش نديرو لو ترونسبور في لا فاكتور. لا تروازيام سيتوياسيون، هاد دابا فورنيسور باع لا مارشانديز لواحد الكليون، اتفقوا على ان الترونسبور غادي يتحملو لو كليون، مي لو كليون ما عندوش الكاميون ديالو ولا ما عندوش لي مويان لي بروبر مويان ديالو، وهضر مع لو فورنيسور قال له جيب لي ديك السلعه وانا غادي نخلصك فيها. يعني لو ترونسبور فيت بار لي بروبر مويان دو فورنيسور مي على شارج دو كليون، بمعنى ان الفورنيسور دار واحد لا سيرفيس لو كليون، بمعنى ان لو كليون خصو يخلصو هاد لا سيرفيس. هاد لا سيرفيس هي لا ترونسبور ديال المارشانديز. وبما ان لو فورنيسور لاكتيفيتي برينسيبال ديال لونتربريز ديالو هي ماشي ترونسبور، هي راه لي مارشانديز اللي كيبيع، يعني باع المارشانديز للكليون. هذا كيعني اننا هادي سي اون فونت ديال واحد البرودوي اللي هو اكسيسوار، يعني كنديرو في الكريدي فونت دو برودوي اكسيسوار اللي لو كونت لو نيميرو دو كونت ديالو 71 27. كنديرو مع تي فيا فاكتوري، او كنديرو في لو دي بي لو مويان باش خلصنا هاد ترونسبور هذا. بالنسبه لو كليون اعتبر الفورنيسور ان ترونسبورتور، يعني غادي يخلص لو ترونسبور ديالو عادي، عنده ترونسبور لو نيميرو دو كونت 61 تي فيا ريكوبيرابل سور لي شارج او باش خلص. هذا كيعني انه هاد الحاله الثالثه غادي تدخل في لا فاكتور، يعني غادي تكون في لا فاكتور. ملي غيتحط لنا في ليكزيرسيس لو ترونسبور فيت بار لي مويان لي بروبر مويان دو فورنيسور مي على شارج دو كليون، يعني هنا الفورنيسور كيسال ترونسبور لو كليون، يعني غادي يكتبها له في الفاكتور باش يخلصها له. لا كاتريام سيتوياسيون، يعني لو ترونسبور à la charge de fournisseur mais fait par les propres moyens du client. هاد الحالة هادي نادرا فين كتوقع،
بمعنى ان لو فورنيسور باع لا مارشانديز للكليون واتفقوا على انه لو فورنيسور اللي غادي يتحمل لو ترونسبور ولكن ما عندوش الكاميون ديالو مشغول، يعني يهضر مع لو كليون قال له جيب الكاميون ديالك ودي السلعه وانا غادي نخلصك، يعني غادي نخلصك في في الترونسبور ديالك. بمعنى يعني ترونسبور لو كليون دار واحد السيرفيس ديال ترونسبور، دار واحد السيرفيس ديال ترونسبور لو فورنيسور، بمعنى ان الفورنيسور خصو يخلص ترونسبور، الو فورنيسور غادي ديبيتي لو ترونسبور تي فيا او حيتاش هو باع لا مارشانديز لو كليون، يعني غادي كريديتي لو كونت ديال المارشانديز ديالو و تي فيا فاكتوري. على العكس شي لو كليون، يعني لو كليون دابا هو اللي شرا، يعني شرا لا مارشانديز و تي فيا ديالو وباع الترونسبور، يعني باع واحد السيرفيس ديال الترونسبور لو كليون، داكشي علاش دار فونت دو برودوي اكسيسوار تي فيا فاكتوري. كيفاش غادي نديرو هاد الحاله هادي ديال الترونسبور في لا فاكتور؟ كنحسبو كنديرو لي ريدكسيون ديالنا او كنديرو لي ماجوراسيون. لي ماجوراسيون ما كنديروش ترونسبور هنا حيتاش الا درناه قبل من نيت ابيي اولا هنا غادي نديرو موان ترونسبور تي فيا سور لو بور، هكا غادي تكون، او غادي يكون عندنا واحد لو نيت ابيي، بمعنى كتكون عندنا هنا تي فيا لو نيت فينونسي، يعني هنا كنزيدو التي فيا وغادي نقصو ترونسبور وغادي نقصو التي فيا ديال ترونسبور، حيتاش لو فورنيسور اللي واجب عليه انه يخلص لو كليون. يعني في هذه الحاله هذه كما كتكون كتكون نادره، يعني كنديروا له لو موان ماشي لو بليس. بالنسبه للحاله 5 paiement d'abord par le fournisseur à un transporteur mis à la charge du client. هنا لو فورنيسور باع واحد المارشانديز لواحد الكليون والكليون قال له خلص واحد ترونسبورتور يجيب لي السلعه ومن بعد نتفاهموا. الوغ كو دو ترونسبور غادي كونطابيليزي لو فورنيسور في الدي بي، وهنا اوكين اكريتور حيتاش عندنا هنا لوبيراسيون ما بين لو فورنيسور ان ترونسبورتور. من بعد لو كليون خصو يخلص لو فورنيسور، يعني غادي تكون لا فاكتور على هذا الشكل هذا، او ملي غادي يخلص لو كليون يعني لو فورنيسور غادي يانولي الكونت ديالو. بالنسبه للفورنيسور كان ترونسبور في الاول، في الدي في، من بعد خصو يانولي باش يتحيد له هاد لو كونت هذا. بالنسبه للحاله 6 paiement d'abord par le client à un transporteur mis à la charge du fournisseur. هنا دابا الفورنيسور باع مارشانديز للكليون واتفقوا على انه لو فورنيسور اللي غادي يتحمل ترونسبور، ولكن لي مويان ديالو مشغولين حتى لو كليون عنده لي مشغولين، والفورنيسور طلب من الكليون انه يخلص واحد الترونسبورتور يجي يديلو السلعه ويخلصوا من بعد. سافو دير ان لو كليون في الاول خلص ترونسبورتور، يعني سي اون شارج بالنسبه ليه. هنا اوكين اكريتور، من بعد لو فورنيسور غادي يخلص لو كليون وهذا خصو اي انولي. الوغ غادي نديروها في لا فاكتور مي بلو موان. كان هذا هو لو ريزومي ديال لو ترونسبور. نتمنى ان الفيديو يعجبكم، بارطاجوا مع صحابكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.